الفرق بين الانجليش البريتش والامريكان، بما ان احنا في بعض الفيديوهات بنتكلم شويه كده عن بعض الفروق بين البريتش انجليش والامريكان انجليش، فمهم جدا ان احنا نتعرف اكتر عن الفرق بين البريتش انجليش والامريكان انجليش او اهم الفروق بشكل كفكره اساسيه دلوقتي. طبعا في بريتش انجليش وفي امريكان انجليش، في فروق بين الاثنين طبعا. في بس لازم نقسم الفروق لشويه فروق كده نقسمها مع بعض. الفكره في ايه؟ الفكرة ان في فروق بتبقى في الاكسنت بس. يعني ايه في الاكسنت بس الفرق؟ يعني بتبقى الكلمة في البريتش وفي الامريكان هي نفس الكلمة، لكن الفرق في النطق. تبقى الكلمة نفس الكلمة لكن الفرق في الاكسنت اللي هو في نطق الكلمة. زي مثلا كلمة ووتر، ووتر بريتش انجلش، ووتر انا بتكلم انجلش الستاندرد، بريتش انجلش ستاندرد مش اللكنات. ووتسا ووقع ودي لكنات في بعض المناطق بريطانية، لكن هي مش ستاندرد. فانا بتكلم على البريتش ستاندرد. فكلمة واتا كبريتش ستاندرد الامريكان بتاعها هتبقى واتر، واتر. وبرضه بالمناسبة لما بنتكلم عن الامريكان انا بتكلم عن الامريكان الستاندرد، الستاندرد امريكان اللي هو بيتعرف برضه او بيتسمى بشكل ما الامريكان دي سي. دي سي اللي هي اشاره للعاصمه واشنطن دي سي. فالامريكان دي سي لان الامريكان انجلش برضو في لكنات محليه. فلما بنتكلم عن الامريكان انجلش بنتكلم عن الامريكان انجلش ستاندرد اللي هو الامريكان دي سي. فكلمه واتا كبريتش ستاندرد بتقابلها كلمه واتر، بيتقلب حرف التي في نص الكلمة لحرف الدي، زي water water. زي كلمة مثلا beautiful، beautiful بالانجلش معروف طبعا معناها beautiful شيء جميل beautiful. بالامريكان بتبقى beautiful beautiful. دي بعض اهم الفروق في الاكسنت في نطق الكلمة. بتبقى الكلمة واحدة لكن اللي بيختلف النطق بتاع الكلمة. في فروق تانية طبعا بتبقى الفرق في الكلمة نفسها. يعني بتبقى الكلمة البريتش غير الامريكان اصلا، مش بس فرق نطق. يعني مثلا كلمة مثلا شقة بالانجلش ستاندرد اسمها فلات، فلات شقة فلات. بالامريكان اسمها apartment. طبعا واضح ان الكلمة غير الكلمة تماما، مش فرق اكسنت بس، ده فرق كلمة اصلا. زي ليفت اللي هو الاسانسير او المصعد بالعربي. المصعد هتبقى بالامريكان اليفيتور، بالبريتش انجلش ليفت. ناخد بالنا ليفت مش ليفت. ليفت يعني اللي هو الاتجاه الشمال رايت اند ليفت، لكن دي ليفت. احنا دلوقتي بنتكلم في الاكسنت وفي النطق. ليفت، ليفت اللي هو الاسانسير. وكفيرب برضو معناها يرفع، لو جت فيرب فعل معناها يرفع، ولو جت نون معناها ليفت اللي هو الاسانسير. في الامريكان اسمه اليفيتور. طبعا واضح ان الفرق واضح، الكلمه غير الكلمه. زي كلمه holiday، holiday اللي هو يوم الاجازه معروفه holiday. بالامريكان بتبقى vacation. فواضح ان الكلمه بتبقى مختلفه اساسا. فدي بعض اهم الفروق بين البريتش والامريكان. طيب انهي انجليش المفروض ان انا بتعامل بيه، او لو انا حابب اتعلم انجليش انهي انجليش المفروض ان انا اتعلمه، بريتش او امريكان؟ طبعا السؤال ده بيبقى فيه كذا زاوية احنا ممكن نشوف الحكاية من خلالها، وممكن الأنسب يكون ده في فيديو خاص بيه. أنهي إنجليش المفروض إن أنا أتكلمه، بريتش أو أمريكان، وإمتى ده وإمتى ده، إيه النطاق بتاع ده وإيه النطاق بتاع ده. Thank you.